قبل وبعد. دي شقه مساحتها 200 متر بس التقسيم بتاعها بايظ. تعالوا اوريكم صلحناه ازاي. اول ما هتشوف الوضع الاصلي هتحس ان شكله غريب. الشقه بشكل عام مش منتظمه خالص، فيها شطرات وزوايا كتير جدا، بس تعالوا نفهم كل التفاصيل. مدخل الشقه من هنا، والجزء ده عندي فيه جار، والمنطقه دي بس هي اللي فيها منور. اما الجزء ده والجزء ده فكلهم واجهات. في التقسيم الاصلي مدخل البيت من هنا، وده ريسبشن. اما دي كلها فهي بلكونه، ودي طرقه بتبتدي بحمام ضيوف، بعد كده مطبخ كبير على المنور ده، ومع نهايه الطرقه بلاقي اول اوضه دي غرفه اولاد، وده هو حمام، ودي هي تاني اوضه بحمام، ودي اوضه وليها بلكونه بعرض البيت بالكامل. محتاجين نعرف في الاول احتياجات اهل البيت. صاله واسعه كبيره، مطبخ مفتوح على الصاله ويكون واسع، يكون في شبه خصوصيه ما بين منطقه الليفنج ومنطقه استقبال الضيوف. البلكونات مش ضروريه قوي، غرفه ماستر كامله وكبيره، وغرف الاولاد تتفرش كويس قوي. ده بقى هو الحل اللي احنا اشتغلنا عليه. احنا عملنا بدائل كتير لحد ما وصلنا للتقسيم ده. تعالوا نشوف عملنا ايه. مدخل الشقه اكيد زي ما هو، لكن اول تغيير ملحوظ في الصاله هو ان البلكونه اللي كانت هنا ما بقتش موجوده. البلكونه دي دخلناها بالكامل جوه الصاله، وعملنا شبابيك كبيره جدا على السور بتاع البلكونه، واحتفظنا بس بدي كبلكونه للصاله. مساحتها كبيره جدا، 82 في 3 متر، وبابها من هنا. اول ما بدخل الصاله بلاقي على ايدي الشمال منطقه فيها كونسول ومرايه وجزامه مهمه جدا جنب الباب. اما على اليمين فدي منطقه السفره، من جنبها بنقدر ندخل لمنطقه خاصه باستقبال الضيوف، مفصوله ببارتيشن بسيط عن منطقه المعيشه. دي جلسه المعيشه. التلفزيون عندي هيكون متعلق على البارتيشن اللي بيفصلني عن الصالون، لكن المعيشه هنا مرتبطه ارتباط كبير جدا بالمطبخ. المطبخ بقى مفتوح بالكامل وموجود على الواجهه الرئيسيه مش على منور زي ما كان، مرتبط بالليفنج والسفره، وبقت هي دي منطقة العيلة اللي بيقضوا فيها يومهم كله. مطبخ ممتاز. بدخل من هنا بلاقي عندي هنا دواليب وتلاجات، والمنطقة دي أخدت كل أجهزة المطبخ اللي أنا محتاجها، وقدرنا نعمل جزيرة كويسة قوي في النص تساعد العيلة إنها تتجمع دايما في أي وقت يحبوه. وكالعادة حافظنا على مسارات حركة أكتر من ممتازة. طيب لو رجعنا بقى للطرقة، بدايتها عندي هو حمام الضيوف مناسب للمساحة وعملي. بعديه غرفة غسيل، ودي مهمة جدا لو نقدر نعملها. بتلم الغسالة والمجفف، بيكون فيها وحدات كبيرة للتخزين، وموجود فيها كمان المحابس بتاعة الشقة والسخانات. خطوة كمان وبلاقي نفسي عند الحمام الرئيسي للبيت. ده حمام الأولاد، بابه من هنا ومتوزع بشكل مثالي، حوض، تويلت، كابينة شاور كبيرة جدا ومحترمة. هنا خلصت الطرقة بتاعتي، بس عندي ممر تاني، ده بيدخلني على منطقة غرف الأولاد. الأولى فيها سرير 1.5 متر مع دولاب كبير ومكتب وتسريحة. أوضة ممتازة جدا وحجمها مناسب. ومن هنا بدخل على الأوضة الأكبر. دي أوضة واخدة سريرين كل واحد فيهم 1.5 متر، وفيها دولاب بعرض 4 متر نقدر نقول عليه دريسنج. تسريحة ممتازة، مكتب لشخصين، طبعا مساحات حركة ممتازة. يفضل عندي غرفة النوم الماستر، والحقيقة إن هي هنا بقت جناح كبير جدا. كل المنطقة دي بقت غرفة الماستر. بابها بيبدأ من هنا، بلاقي حمام الغرفة، حوض وكابينة الشاور والتويلت، كل حاجة في مكانها واخدة راحتها. بمشي خطوتين بلاقي نفسي عند الدريسنج روم. ده دريسنج حقيقي، دواليب على كل الأضلاع وتسريحة كاملة ومساحات حركة ممتازة جدا. خطوتين كمان بوصل للأوضة نفسها، هيكون فيها سرير ممتاز جدا، والحيطة دي هيكون عليها تلفزيون وتجليد شكله كويس قوي، وعندي كمان جلسة إضافية هنا. والبلكونة بقت خاصة بجناح الماستر. دي مقارنة لنفس الشقة قبل وبعد، نفس المساحة نفس الحدود، لكن تفكير مختلف تماما. حولها من شقة ما بتلبيش أي احتياجات لأصحابها لشقة فعلا متصممة بالظبط زي ما هم يحبوا. ده كان اللي احنا عملناه، قولوا لنا ايه رأيكم.